هذا. نعم بابا. هذا. نعم بابا، شكو؟ هذا. نعم بابا، شكو بابا؟ اجي بابا؟ شكو ماكو؟ شكو بابا؟ خو ماكو شي. لا، ماكو شي ابني، بس جيب لي كنترول لانه ما اقدر اوصل له. خو خير اقدر انام، كلش نعسان. ماما، اريد انام. نام نام حبيبي، فدوى حبيبي، نام نام زين حبيبي. بابا، اريد انام. يعني صوت الدقة ما تخليك تنام؟ اي. انا كنت بالجبهة، حروب وقنابل وانفجارات وهاي، وكنا ننام، وانت ما قاعد على دقة صغيرة ما قاعد تنام. صدق جيل فاشل، انت ما في بيكم ولا العسكرية، ما تروح حد يصير عسكرية الا قطع الحزام عليك ويصير لك عسكرية خاصة. ماما، واخيرا جبت امتحان مال هذا 90%. ايه، وعلي ايش قد جاب؟ علي جاب 95%. ان شاء الله خلقت ابني غبي، ليش؟ يعني علي يكون احسن من عندك. ماما، جبت الامتحان مال 30%. وليش قاعد انت فرحان؟ اي، مو جبت احسن من علي، وعلي جاب 25%. ايش عليهم علي؟ علي يبيك، زين منصور ايش قد جايب؟ منصور جاب 40%. يعني منصور يكون احسن من عندك. وين سلاح الارض جو؟ اياته. نعم ماما. تعال تعال. يلا سجاد، يلا. ماما، وين الاكل؟ حبيبي صادق، هسه لك احنا نص ساعة ما حي فدوى. بعد نص ساعة؟ بدي اروح العب واني. صادق. نعم ماما. وين لك؟ بعد شوية واجي، زين؟ ما اقدر هسه، قاعد العب. شنو فد شوية؟ هسه ايش تاكل؟ اكل يبرد. دقيقة، مو ساعة المفضل. هذا ساعة المفضل. فيكم واحد. طبعا البداية أحب أشكركم كلش هواية على تعليقاتكم الحلوة، وأحب أشكر كل الناس اللي اشتركوا بالقناة، وصلت إلى 150 مشترك. طبعا إذا عندكم أي أسئلة واستفسارات اكتبوها جوا، إن شاء الله من أوصل إلى 500 مشترك أو إلى 1000 مشترك حنسوي حلقة خاصة رد فيها على أسئلتكم. أتمنى تكون الحلقة عجبتك، لا تنسى تشترك بالقناة وتحط لايك إذا عجبتك هاي الحلقة، ونشوفكم إن شاء الله الأسبوع اللاحق حلقة جديدة. مع السلامة.